عسلامة البنات، شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم مشيت الاكسيون، لقيت هذوما la mode السنة طالعة كل شيء ما هو teddy، معناه كيما الجلد متاع الخروف، هكا يكون weich، معناه حاجة كي حنينة. فما هذوما teddy bench حلوين برشا، هما مازالوا emballés، ما نجمتش نحلو نشوف من داخل، اما كيما تراو 24 اورو 95، presque 25 اورو، هاوك 96 في 40، معناها ال taille متاعو محطوط. هذوما les courbes زادا كيف كيف، نوع متاعهم teddy، مش هذاك السوم، هذاك متاع حاجة أخرى، أصلا نوريكم السوم بالضبط. هذوما les courbes الآخرين كيف كيف زادا يشبهوا شوية لل teddy، أما teddy بالحق هاتا نوريكم السوم بالضبط. كيما تراو البيض الكل وفيه وقعدوا في ال noir، أربعة قطايع، ثلاثة صغار وواحدة كبيرة، ب10 أورو 96، الصغيرة بأورو 99 والكبيرة ب4 أورو 99. كلهم وفاو، معني طالعين la mode البيض الكل، البارح شفتهم معبين وفاو. هذوما les trousseaux اللي وريتهم لكم مرة الأخرى، عاودت وريتهم لكم بالتفصيل. هذايا بأورو 99، فما في اللون ال rose وفما في اللون هذايا. هوكا صورت لكم، معناها وضحت لكم بالقدا بالقدا. فما اخت بعثت لي قالت لي بربي معناها وضح لنا بالقدا بالقدا الاسوام. هذوما باورو 99. فما les trousseaux هذوما حلوين برشا زاده، معناها باورو 99. هذوما زاده 0.99، قريب اورو. كلهم مزيانين. فما الالوان الاخرين زاده في ال rose، مزيانين وحلوين للصغيرات للبنيات وما همش غاليين، انا شفت السوم ماهوش غالي. فما هذوما زادة تنجم تعملهم كيما ال sac ب2 اورو 59، كيف كيف زاد حلوين برشا. فما لون اخر في هذايا في الموف. فما les pantoufles هذوما متاع الوليدات الصغار ب5 اورو 95. هاكا فما les différents modèles، فما سبايدر مان وفما les modèles الاخرين. هذوما متاع البنات زاده نفس السوم، 5 اورو 95، حلوين برشا، تو يدفيو في الشتاء في الدار. هذوما زاده في ال rose محلاهم، نفس السوم 5 اورو 95، عشان يكون واضح التفسير متاعي. هذوما محلاهم زاده teddy، زاده كيف كيف حلوين. هاكا فما في البيج و9 اورو 95، وفما في ال noir، حلوين، ال qualité حلوة. هذوما les robes de chambre حلوين، والا تنجم زاد bathrobe، زاد robe de bain ب11 اورو 95. هذوما زاد survêtement velours، كلهم velours. هذايا لون اخر ب10 اورو حاجة. هذوما الكلاستات طويل ويدفيو في الشتاء، حلوين برشا، معناها في الدار يتلبسوا، 3 اورو 99. منهم زادا في ال rose كيما تراو، 3 اورو 99 زادا كيف كيف. هذوما les capes de bain للوليدات ب7 اورو 95، حلوين برشا عجبوني. فما للبنات وفما للاولاد، هذوكم الاولاد وهذوما للبنات، هاكا 7 اورو 95 سنت. فما هذا الموديل هذا. فما les pyjamas هذوما سبايدر مان وكل، 6 اورو 95، وال qualité حلوة برشا، velours حلوة ال qualité. هذوما كلاسات متاع صغيرات زادا كيف كيف، les modèles الكل فيهم. هذوما les biberons، والا فما تحبش تحط مش biberon، هذايا كل كيس بال paille يتحل هكا، 2 اورو 22، تحط فيهم عصير اللي تحب لولدك، الماء، حلوين بصراحة. فما les biberons بأورو 69 للصغار، بصراحة رخيص. هذوما كان عندك تحب تعمل cadeau ولا حاجة، الألوان محلاهم فيهم، ب5 اورو 95، حلوين nouveau-né، معناها الرضيع يبدا جديد مازال كي تولد، تنجم تهديهم. هذوما حلوين، فما في ال vert الحلو هذاك وفما في ال rose. كلهم ب5 اورو 95. فما هذوما زاده. فما زاد هذوما صبابط نتاع البيبيات حلوين، 3.99 اورو. حلوين، حتى ال qualité مش خايبة. هذوما les pantoufles ب2.99 اورو، الالوان الكل، فما ال beige، ال rose، ال bleu، حلوين. هذا ال pantoufle الاخر ب3.99 اورو. هذوما الملاحف زاد البيبيات 2.99 اورو، مش غاليين بصراحة. هذوما les poufs، معناها تنجم تحط فيهم زاد كيف كيف، نوع متاعهم teddy، طالعين لموضة، ب13.95 اورو. هذوما لموضة برشا، النوع هذايا اللي قلت لكم عليه من الاول، كانوا منهم برشا، يعني وفاو presque. هذوما تنجم تعملهم ديكور في الكوجينة متاعك، تحط فيهم هكاك كيما معناها يوريو فيكم أصحنة، كل ما يخص الكوجينة، ولا تنجم تستعملهم في بقايع اخرين، استعمالات اخرين زاده، ب20 اورو presque. هذوما زاده كلي تفرشهم هكا فوق ال canapé متاعك ب9.95 اورو، qualité حلوة برشا، حنين هكايا وخشينة، معني الفراشية خشينة، تدفي بالقدا في الشتاء، ولونها حلو. فما في ال vert هذاك، فما في ال gris زاده مش محطوط معاهم، فما في ال rose. هذوما كيف كيف زاد رجعت لكم نفس الحكاية اللي هي ال teddy، هاوكم زاده ب6.95 اورو، فما في ال blanc وفما في ال gris. وهذه جولة اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. بالطبيعة ما تنساونيش في ال j'aime، وبسلامة.